يا مرحبا بكم في كوجينة يسرى. وصفتنا لليوم كيك يومي اقتصادي وبسيط، ونتصور اللي المكونات متاعه موجودة في كل دار. بما انها صلاعة علاش ما تستغلوش الفرصة وتعملوا حويجة بنينة لفطور صباح ولا ال goûter لصغيراتكم. بسم الله ما شاء الله، خفيف و moelleux على الاخر. شوفوا كيفاش. تو باش نخليكم مع المقادير. اول حاجة باش ناخذوا ال pot نتاع ال crème fraîche هذاك اللي باش نكيلو بيه. لهنا باش نعملوا حار عظم bien sûr مع رشه ملح، نسيت ما صورتهاش، حكه ونص معناتها ال pot هذاك سكر. ما يجيش راهو حلو برشا، راهو يجي بالضبط بالضبط. تو باش نبدا نركض هذاك العظم والرشه نتاع الملح والسكر مع بعضه حتى لين يفوج الخليط. هنا نسيت اني باش نحط واحدة شوية خل، تستعمل خل normal ابيض والا خل نتاع ليمون كما نستعمله انا، يعطي خفه الجاتو ويجيبهولك معناتها fluffy. هو الخل يتحط من الاول قبل معناتها ما تبدا تركض، اما كما قلت لكم نسيت، اما c'est pas un problème. من بعد تكمل تحط السكر نتاعك الكل وتقعد تركض حتى لين الخليط يفوج بالكدا بالكدا باش هذاك يعطيك خفه للكيك. تنجم راهو تركض الابيض وحده مع رشه ملح ونص الكمية متاع السكر، وتركض الأصفر وحده مع بقية الكمية متاع السكر. هذاك يزيد يخليهولك معناتها خفيف وعالي مش normal. les deux méthodes أنا نستعملهم. لهنا عندنا حكة غير ربع متاع زيت، زيت عادي معناتها زيت قطانية. تصب من الأول النص متاعها مع الجاتو الخليط هذايا، ومن بعد باش نصبوا الحكة متاع ال crème fraîche. ما عندكش crème fraîche مش متوفرة، تنجم تستعمل زوز حكوك متاع yaourt nature، والا تنجم تستعمل زوز حكوك vanille. انا هنا علاش عملت crème fraîche؟ خاطرني باش نعمل حاجة معناتها فيها goût متاع عطرشية من بعد، ما حبيتش معناتها تولي vanille وعطرشية والا معناتها les goûts معناتها يتعاملوا مع بعضهم. هنا تكمل الزيت متاعك وتكمل تركض على روحك. كما قلت لكم لهنا باش ناخو الكريمة هذيا ساشيات، باش نستعمل goût العطرشيه تحفون على الاخر، وباش نعمل هذاك الجاتو، وباش ناخو شوية بركة متاع كربونات وأتو نوريهولكم على المغرفه الصغيرة البونتا متاعها. كربونات زاد هذاك يعطي خفه مش normal. هذوما كل bien sûr مغربلين، باش نخلطهم معناتها مع بعضهم، معناتها كل حاجة صبيتها غربلتها وحطيتها فوق بعضها وتبدا تخلط. entre-temps اول ما تبدا انت تركض الجاتو نتاعك يبدا ال four على 150 درجه من الفوق ومن اللوطه. من بعد وقت اللي باش تدخل الجاتو نتاعك باش تحط على 180 وتخليه. انا خليته à peu près هكاكا نص ساعه، وال5 دقائق الاخرانيين شعلت عليه من الفوق باش ياخو اك التحميره. للفرينه نسيت باش نقول لكم اللي هما زوز حكوك ونص فرينه، معاهم شوية كربوناتو، sachet نتاع crème pâtissière ال goût عطرشيه، ووحده levure معناتها نتاع جاتو. بعد ما تكمل تخلط الخليط الكل تصبه في وسط moule. bien sûr تنجم تعملوا مثلا beurré fariné والا تحط معاه papier de cuisson كيما هكايا. بليتو انا papier de cuisson باش نجم معناتها يتحط لي يتفورمي لي quoi في ال moule. تنجم تعمل moule à cake طويل يبدا، والا مثلا مربع، والا rectangulaire كيفي انا. المهم يبدا صغير ماهوش كبير، على خاطر هذيا نتاعها راه عظم كهو، والا تعملوا rond كيما تحب انت. لهنا باش نحط pépites chocolat، تنجم تحط fruits secs، تنجم تحط اللي تحب عليه، معناتها المتوفر عندك انت في الدار. كيما تنجم زاد تحط شوية تمر مثلا كان تحب انت معناتها حاجة هكايا طبيعية وكل شيء معناتها للصغيرات. هنا بعد ما خرج من ال four، بسم الله ما شاء الله، والله خفيف على الاخر. انا انصحكم تجربوه وبنين، وكيما الحمد لله يا ربي اللي متعودين معناتها يتبعوا الوصفات نتاعي يعرفوا اللي هي ناجحه، ومعناتها وبقدرة ربي معناتها نستنى ال retour نتاعكم تجربوه وتبعثوا لي على page فيسبوك كوجينة يسرى، والا مثلا على التيك توك زادا كوجينة يسرى. شوفوا معناتها هو مخصوص من الداخل، خفيف على الاخر، يصلح معناتها الفطور الصباح والا كما قلت لكم اللمجه. وان شاء الله يا ربي نتقابلوا في وصفه اخرى مع كوجينة يسرى. وتوم عليك نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله وبسلامه.